أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر الشمس والقمر بحسبان. الله أكبر. لا الرحمن علم القرآن غلب الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء ألا تطغوا في الميزان. ألا تطغوا في الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله
जीने का